يعني ما كان حتى y a aucune raison، ما كان حتى سبب تخلي يكون بيني وبين الناخب الوطني تشنج او علاقة باردة او ما نظن. اذا هو يعمل في عمله ويعرف واش يعمل العمل تاعو، وانا نعمل في عملي ونأدي في دوري، وهو يعرف واش هو كل واحد وانا نعرف واش هو دوري واش هو كل واحد واحد مسؤوليته. وبالتالي احنا علاقتنا علاقة طيبة جدا، علاقة نقول لك c'est une relation même cordiale. Je ne vois pas منين جات الهضرة هذه تاع انه العلاقة.